السلام عليكم أعزائي متابعي قناة تعلم واستفد. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 179 من كتاب اللغة الفرنسية Mes apprentissages en français المستوى السادس ابتدائي. Évaluation et consolidation deuxième semaine unité 6 l'environnement البيئة. الأسبوع الثاني من الوحدة السادسة l'environnement أي البيئة. التمارين ديال اليوم غادي يكونوا متعلقين بالكونجوغازون. قلنا هاد الوحده السادسه غادي تكون كامله كتهتم بالتطبيقات وتمارين الدروس السابقه، غتعاونكم يعني في الموحد. الوحده السادسه كامله غتكون عباره عن تمارين ومراجعه للدروس. اذا قلنا الدرس ديال اليوم غادي يكون عباره عن تمارين في لا كونجوغازون. نبداو باول سؤال. لا بروميير كيسيون شنو كتقول؟ اولا écris ces phrases au futur. écris ces phrases au futur اي اننا عاطينا هنايا بليزيور فراز، المطلوب منا هو اننا نصرفهم نرجعهم في زمن المستقبل. نبداو بلا بروميير فراز. لا بلوي tombe à torrent. لا بلوي tombe à torrent. هنا اللي كتلاحظوا جمله عاديه فيها سوجي فيرب كومبليمون. باش نرجعوا هذه الجمله في المستقبل شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نصرفوا الفيرب اللي هنا الفيرب tomber خاصنا نصرفوه في الفيتور سامبل. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نحطو لا بلوي كما هي سوجي طومبي. كيفاش غادي نديرو باش نصرفوها في الفيتور؟ اول حاجه هاد طومب غادي نرجعوها لانفينيتيف كيف ما هي في الانفينيتيف في الاصل ديالها. دونك غنديرو لا بلوي هنا طومبي، نكتبو هنا اتورون، من بعد نشوفو عاد تيرمينيزون ديال الفيتور شنو هي. اذا نشوفو لا تيرمينيزون ديال الفيتور شنو هي. عندنا تيرمينيزون ديال الفيتور مع جو. هنا البرونون بيرسونيل جو كيكون تيرمينيزون ديالو اي. برونون بيرسونيل tu تيرمينيزون اللي كتجي معاه اس. البرونون بيرسونيل il elle تيرمينيزون اللي كتجي معاهم ا. البرونون بيرسونيل nous تيرمينيزون اللي كتجي معاه ons vous ez il elle ont. دونك قلنا البرونون بيرسونيل جو كتجي معاه اي tu as il elle a nous ons vous ez il elle ont. هنايا الا جينا نشوفوا هنا شنو عندنا. هنا عندنا لا بلوي. لا بلوي الا بغينا نعوضوها برونون بيرسونيل شنو خصنا نقولوا؟ غادي نقولوا elle. دونك elle tombe. يعني حنا عرفنا ان الترميزون اللي غتجي مع لا بلوي شنو هي ا. حيت الا عوضنا لا بلوي ببرونون بيرسونيل غادي ناخذوا elle. دونك هنا عندنا لا بلوي قلنا tombe لو فيرب tomber نرجعوه في الانفينيتيف tomber، وغادي نديرو الترمينيزون ديال الفيتور اللي هي ا طورون. دونك هذه هي لا فراز رديناها في الفيتور سامبل. دونك لا بلوي tombera à torrent. دوزو لا فراز بي. les nuages couvrent le ciel. السحاب يغطي السماء. les nuages couvrent le ciel. قلنا عاوتاني هاد الفراز هي فيها سوجي les nuages couvre هو لو فيرب لو ciel سي لو كومبليمون. الا بغينا نرجعوها في الفيتور شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه غادي نحطو السوجي كما هو لي نواج. غادي هاد كوفر شنو هي في الانفينيتيف سي لو فيرب كوفرير. غادي نكتبو كوفرير كما هو في الانفينيتيف ونكتبو لو كومبليمون لو ciel. وشنو من بعد هاد لي نواج الا بغينا نعوضوها برونون بيرسونيل شنو غادي ناخدو il avec s. دونك il avec s تيرمينيزون اللي كتجي معاه هي ont. دونك دابا عرفنا تيرمينيزون. هنا عندنا لو فيرب هنا رجعناه لانفينيتيف كوفري غادي نزيدو عليه ont وها هو ولا عندنا في الفيتور. دونك هذه هي لا كونجوغازون ديال لي فيرب في الفيتور. هي سهله بزاف، غير كنرجعوا الفيرب لانفينيتيف ديالو كنزيدو عليه تيرمينيزون على حساب البرونون بيرسونيل اللي عندنا. هنا عندنا لي نواج الا بغينا نعوضوها كنعوضوها ب il avec s. دونك غادي تولي عندنا لي نواج couvriront le ciel. ها هي لا فراز ولات في الفيتور سامبل. دوزو دابا لا فراز سي. La phrase c'est la tempête finit par effrayer les passants. La tempête finit par effrayer les passants. يعني أن العاصفة انتهت بإفزاع هذوك المارة دوك الناس اللي كانوا دايزين. Donc la tempête finit par effrayer les passants. كيفاش نديرو باش نرجعوا هاد لا فراس في الفيتور سامبل؟ اول حاجه قلنا هي كنشدو السوجي كنحطو كيما هو. عندنا هنا لا طومبيت، حطينا هنا لا طومبيت. هنا عندنا فيني. فيني سي لو فيرب فينير.
غادي نرجعو في الانفينيتيف. دونك فين نرجعو للانفينيتيف ديالها فينيغ. من بعد كنكملوا الجمله كما مكتوبه باغ افرايي لي باسون هي تكتبات. من بعد غادي نرجعوا للسوجي ونشوفوا لا بغينا نعوضوا السوجي بالبرونون بيرسونيل اش من برونون بيرسونيل نقدروا نعوضوه به. دونك لا طومبيت غادي نعوضوها ب ال. دونك ال ترميزون اللي كتجي معاها شنو هي ا. اذا لا طومبيت هنا فينيغ رجعنا للانفينيتيف غنزيدو عليها ا اللي هي ترميزون ديال الفيتور. دونك هذه هي الطريقه السهله باش كيتكونجيغاو لي فيرب في الفيتور سامبل. دونك je relis la phrase. La tempête finira par effrayer les passants. Nous avons la phrase D. Ils sont sûrement en voyage. Ils sont sûrement en voyage. هم بالتأكيد في سفر. هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا il pronom personnel اللي هو il troisième personne du pluriel. هنا عندنا sont c'est le verbe être. هنا sûrement en voyage. le verbe être و le verbe avoir عندهم واحد الكونجوغيزون ديالهم خاصه، يعني ما كنديروش فحال لي فيرب اللي فاتو كنرجعوهم في الانفينيتيف ومن بعد نزيدو عليهم الترمينيزون، ولكن le verbe être و le verbe avoir من الاحسن يتحفظوا. هما هنا كتبتهم ليكم. Voilà le verbe être في الفيتور je serai, tu seras, il, elle sera, nous serons, vous serez, ils, elles seront. نفس الشيء بالنسبة للverbe avoir. J'aurai, tu auras, il, elle aura, nous aurons, vous aurez, ils, elles auront. هنا عطينا le pronom personnel il avec s اللي هي troisième personne du pluriel. شنو غيجي معاها؟ فوالا دونك il, elles seront. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو ils seront sûrement en voyage وهي لا فراس ديالنا ولات في الفيتور سامبل. نشوفو لا dernière phrase في هاد l'exercice. Tu as peur quand le tonnerre gronde. Tu as peur quand le tonnerre gronde. يعني انت كتخاف ملي كيجي داك البرق وداك الرعد. هنا tu as هنا عندنا tu deuxième personne du singulier وهنا عندنا a اللي هي le verbe avoir. donc tu as peur. قلنا ان عفوا le verbe être و avoir عندهم واحد الكونجوغيزون ديالهم خاصه في الفيتور. دونك هنا عندنا pronom personnel tu. غادي نشوفوا لا كونجوغيزون بعدا ديال le verbe avoir في الفيتور. عندنا avoir j'aurai, tu auras, elle, il, elle aura, nous aurons, vous aurez, ils, elles auront. هنا عندنا le pronom personnel tu. قلنا la deuxième personne du singulier. donc tu شنو كتجي معاها؟ كتجي tu auras. غتولي عندنا tu auras peur quand le tonnerre grandera. هنا عندنا grande رجعناها في الانفينيتيف وزدنا عليها ترمينيزون ديال الفيتور سامبل حيت لو طونير نقدروا نغومبلاسيوها بالبرونون بيرسونيل il. ندوزو لا دوزيام كيسيون. La deuxième question. Mets les phrases suivantes à l'imparfait. Mets les phrases suivantes à l'imparfait. مطلوب منا في هذا السؤال أننا نكونجوغيو هاد لي فيرب في l'imparfait. عندنا la première phrase a l'hiver est tardif cette année. l'hiver est tardif cette année أي أن زعما الشتا جات معطلة هاد العام أولا يعني الفصل الشتاء جا متأخر هاد السنة. l'hiver est tardif cette année. فين هو le verbe هنا في la phrase؟ donc هنا عندنا le verbe être. le verbe être في l'imparfait شنو هو؟ j'étais, tu étais, elle était, nous étions, vous étiez, elles étaient. donc شنو غادي نديرو؟ غادي نحطو l'hiver كما هي. هاد l'hiver باش نقدروا نغومبلاسيوها ب il pronom personnel il troisième personne du singulier. donc il شنو غتجي معاه؟ était, il était. غادي نديرو l'hiver هاد est le verbe être غادي نكونجوغيو في l'imparfait عفوا. شنو غيولي عندنا était tardif cette année. donc la phrase كتبقى كما هي sauf ان le verbe اللي كنكونجوغيوه في l'imparfait. ندوزو دابا la phrase C. B عفوا B. cette nuit d'hiver est épouvantable. cette nuit d'hiver est épouvantable. la même chose هنايا cette nuit d'hiver est épouvantable. فين هو le verbe هنا؟
هنا عندنا لو فيرب اتر تا هو فحال لا بروميير فراز. شنو غادي تبقى الجمله كيف ما كانت مكتوبه في الاول صوف اننا هاد اي غادي نرجعوها اتي. علاش؟ حيت هاد سيت نوي ديفير نقدروا نغومبلاسيوها بإل. هاد الليله ديال الشتاء نقدروا نغومبلاسيوها بإل. شنو غتولي؟ il était بحال il était épouvantable. donc cette nuit d'hiver était épouvantable. شنو هنايا؟ هاد était هي le verbe être مصرف في troisième personne du singulier. Nous la phrase c'est le petit chat il miaule et tremble. Le petit chat miaule et tremble de froid. يعني هاد القط يموء وكيرجف بالبرد. Le petit chat miaule et tremble de froid. شنو غادي نديرو؟ لو بيتي كتكتب كيما هي، ميول كنكتبو الغاديكال ديال لو فيرب وكنزيدو التيرمينيزون ديال لامبارفي. قلنا التيرمينيزون ديال لامبارفي شنو هي؟ ها هي التيرمينيزون ديال لامبارفي. عندنا ا اي اس ا اي اس ا اي تي اي او ان اس اي او زد ا اي او ان تي. وعيد البرونون بيرسونيل جو كتجي معاه ا اي اس، tu ا اي اس، il ا اي تي، nous i o n s، vous i e z، il avec s a i e n t ديال الترميزون ديال لامبارفي. شنو كنديرو؟ كنديرو الغاديكال ديال لو فيرب من بعد كنزيدو ليها الترميزون ديال لامبارفي. لو بيتي شا باش نقدروا نعوضوه بإل. دونك شنو خاصنا؟ إل قلنا كيجي معاها ا اي تي ترميزون. دونك لو بيتي شا ميولي ا اي تي اي ترومبلي ا اي تي عاوتاني نفس الشيء. درنا لهاد لو فيرب خلينا الغاديكال وزدنا الترميزون ديال لامبارفي. هنا دو فخوا. جو relis le petit chat miaulait et tremblait de froid. ندوزو لا كاستيون 3. نشوفوا la troisième question. Trouve un verbe du deuxième groupe et un verbe du troisième groupe conjugués à l'imparfait de ces personnes. Trouve un verbe du deuxième groupe. يعني نطلب لنا في السؤال أننا نلقاو أول حاجة un verbe du deuxième groupe فعل من أفعال المجموعة الثانية et un verbe du troisième groupe وفعل من أفعال المجموعة الثالثة. conjugués وخصنا نصرفوهم à l'imparfait. يعني خصنا نصرفوهم في l'imparfait de ces personnes. عطينا des personnes حنا خصنا نصرفو le verbe ديال le deuxième groupe و un verbe ديال le troisième groupe مع دوك les pronoms personnels في l'imparfait. A verbe du deuxième groupe. عطينا le pronom personnel je, le pronom personnel vous وعطينا il. donc حنا اختارينا le verbe réussir. c'est un verbe du deuxième groupe. أول حاجة نكتبو les pronoms personnels je, vous, il. نكتبو الغاديكال ديال لو فيرب réussi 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 réussi. شنو كيبقى لنا من بعد؟ هاد دوبل اس كنزيدوهم ديما لي فيرب ديال دوزيام جروب. هما باش كنميزو لي فيرب ديال دوزيام جروب على لي فيرب ديال تروازيام جروب. دونك réussi c'est vous réussissiez elle réussissait. دونك لي تيرمينيزون شنو هما؟ عندنا جو قلنا ديما كتجي معاها ا اي اس، فو كتجي معاها اي او زد و il كتجي معاها عفوا هنا كان واحد الخطا في الترمينيزون. نورمالمون خاص تكون كتسالي ب ا اي تي ماشي ب ا اي او ان تي حيت هنا عندنا il ماشي il avec s. دونك il réussissait ا اي تي à la fin. ا اي تي كتجي مع il. نعاودو نديرو واحد التذكير بالترمينيزون ديال لامبارفي. عندنا جو كتجي مع ا اي اس، tu ا اي اس، il ا اي تي، nous i o n s، vous i e z، il avec s a i e n t. ندوزو دابا لو فيرب دو troisième groupe. عندنا هنايا اختارينا لو فيرب courir. courir c'est un verbe du troisième groupe. شنو هما لي برونون بيرسونيل اللي عطينا هنا؟ عطينا tu، عطينا elle وعطينا nous. دونك اول حاجه كنديرو شنو هي؟ كنكتبو لي برونون بيرسونيل tu elle nous. شنو كنديرو او ثاني حاجه؟ كنكتبو لو راديكال ديال لو فيرب tu cours elle court nous court وعاد كنزيدو الترمينيزون. باش كنديرو الترمينيزون علاش كنعتمدو؟ كنرجعو نشوفو البرونون بيرسونيل. البرونون بيرسونيل هنا عندنا tu، قلنا tu و je. شنو كيجي معاهم؟ كيجي معاهم ا اي اس على لا فان. دونك من مور الراديكال ديال لو فيرب غادي نزيدو ا اي اس. شنو كتولي عندنا؟ tu couris. elle avec s يعني troisième personne du pluriel.
الغاديكال ديال لو فيرب شنو كنزيدو عليه a i e n t كتولي عندنا elle courait. نو شنو كتجي معاها في ترميزون i o n s شنو غتولي عندنا nous courions. je relis tu courais elle courait nous courions. ندوزو la question 4. La question 4 conjugue ces verbes au futur aux personnes demandées. عطينا هنايا لي فيرب المطلوب منا اننا نكونجيو هاد لي فيرب اللي عطينا هنايا مع لي بيرسون دوموندي مع لي بيرسون اللي مطلوبه. عاوتاني عندنا عطينا 3 برونون بيرسونيل اونتر بارونتيز وحنا خاصنا نصرفوهم مع لو فيرب في الفيتور سامبل. نشوفوا اول فيرب عطينا لو فيرب بارتير. لي برونون بيرسونيل عطينا il و tu و vous. اول حاجه غادي نبداو هنايا بتو. دونك tu شنو كنديرو كنكتبوا الفيرب كما هو. قلنا في لو فيتور سامبل كنكتبوا الفيرب كما هو في الانفينيتيف ومن بعد عاد كنشوفوا تيرمينيزون قلنا باش كنشوفوها كنرجعوا البرونون بيرسونيل عاد كنعرفوا اش من تيرمينيزون غادي نجي. قلنا ان جو كتجي معاها اي tu كتجي معاها اس il elle كتجي معاها ا nous ons vous ez il elle كتجي معاهم ont. شنو عندنا هنايا عندنا tu دونك شنو غيجي معاها معاها اس. هنا tu partir كنكتبوا الفيرب كما هو وكنزيدوا اس. شنو غتولي عندنا tu partiras. ندوزو للبرونون بيرسونيل il كنكتبوا il كما هي كنعاودو نرجعو نكتبوا بارتير في الانفينيتيف كيف ما هو. من بعد عاد كنشوفوا شنو تيرمينيزون غادي نديرو. قلنا باش كنبغيو نكتبوا تيرمينيزون كنشوفوا البرونون بيرسونيل. هنا عندنا il شنو غتجي معاها غادي معاها ا دونك غادي نزيدو ا على بارتير. شنو غتولي عندنا il partira. هنا ندوزو دابا لفو. هنا فو غادي نكتبوا البرونون بيرسونيل كما هو وغادي نكتبوا بارتير في الفيرب غادي نخليوه في الانفينيتيف ديالو. من بعد غادي نشوفوا البرونون بيرسونيل. فو شنو كتجي معاها كتجي معاها او زد دونك غادي نزيدو او زد هنا. شنو غتولي عندنا فو بارتيري. كتولي عندنا tu partiras il partira vous partirez. ندوزو دابا للبي. بي هنا عندنا لو فيرب être. لي برونون بيرسونيل عطينا جو عفوا il avec s ou nous. قلنا ان لو فيرب être لو فيرب avoir عنده واحد الكونجوغاسيون في الفيتور خاصه ماشي بحال لي فيرب الاخرين دونك خاصو يتحفظ. لو فيرب être في الفيتور شنو هو je serai tu seras il elle sera nous serons vous serez il elle seront. نبداو بجو. شنو غيولي عندنا جو شنو كتجي معاها je serai غادي نكتبوا je serai. هنا il avec s troisième personne du pluriel شنو كتجي معاها il elle seront دونك غادي نكتبوا ils seront. هنا عندنا nous شنو كتجي معاها nous serons دونك غادي نكتبوا nous serons هنايا. ندوزو لو فيرب avoir حتى هو لا ميم شوز حتى هو عنده كونجوغاسيون بوحدها يعني ما كينطبقش عليه بحال لي فيرب الاخرين نرجعوه للانفينيتيف ونزيدو عليه التيرمينيزون. دونك لا لو فيرب être و avoir من الاحسن يتحفظوا. دونك شنو عندنا هنايا عندنا 3 برونون بيرسونيل عفوا عطينا elle troisième personne du singulier وعطينا elle avec s troisième personne du pluriel وعطينا je. نبداو ب elle شنو غتجي معاها بدا نقراو التيرمينيزون ديال لو فيرب avoir في الفيتور. شنو عندنا j'aurai tu auras il elle aura nous aurons vous aurez ils elles auront. elle شنو كتجي معاها troisième personne du singulier كتجي معاها aura دونك غادي نكتبوا elle aura. elle avec s شنو غتجي معاها elles auront. je شنو غتجي معاها j'aurai كنحيدو كنديرو جي apostrophe aurait. ندوزو لا dernière question la dernière phrase عفوا phrase D. هنا عندنا le verbe voyager. هنا عطينا لي برونون بيرسونيل tu nous il avec s. اول حاجه غادي نكتبو tu ونكتبو لو فيرب كيف ما هو قلنا في الانفينيتيف tu. هنا voyager وغادي نزيدو هنا tu قلنا شنو تيرمينيزون اللي كتجي معاها as. شنو تولي عندنا tu voyageras as à la fin. ندوزو نو عاوتاني نكتبوها كيما هي ونزيدو voyager حتى هي لو فيرب voyager في الانفينيتيف. نو شنو كتجي معاها ons. شنو تولي عندنا nous voyagerons.
il avec s نكتبو كيما هو ولو فيرب فواياجي كيف ما هو في الانفينيتيف وغادي نشوفو التيرمينيزون اللي كتجي مع il avec s شنو هي ont. اذا تولي عندنا ils voyageront. اذا اعزائي متابعي قناه تعلم مستفيد، كانت هذه صفحه 179 من كتاب اللغه الفرنسيه ميزابرونتيساج اون فرونسي المستوى 16 ابتدائي.